زي ما بنذكر دائما القراءة ممكن تكون عكسية إذا كانت طاقتك أنت سلبية كبيرة أو في طاقات سلبية حولك، ممكن القراءة تكون عكسية. بتمنى أنها تنطبق على العدد كبير منكم، لكن بطبيعة الحال هاي قراءة عامة راح تنطبق على البعض والبعض الآخر لا. خلينا نشوف أول شي العمل والدراسة وإذا في سفر. بالنسبة للعمل حبيبي، يعني تعرضت لغدر من أكثر من شخص على الصعيد العملي. الآن في شهر تموز رح يكون في عدل. الأشخاص هدول ممكن يلاقوا جزائهم أو ينفضحوا مثلا، في رح ينعرفوا من هم ورح ياخدوا جزائهم في شهر تموز. عم بشوف محكمة ممكن تاخد حق منهم، أو وعم بشوف ورق في الموضوع. في أبراج ممكن تكون هوائية أكتر. في شغلة أنت خسرتها لبرج الميزان على الصعيد العملي، لكن بشوفك عم بتعوض الطاقتين. يعني إذا خسرت هذا المبلغ رح تحصل على ضعفه، وهذا طبعا من شغلك أنت. وكمان الحظ معك رح يكون مبين في شهر تموز، رح يلعب الحظ معك لعبته. فبحكي لك انه بنصحك انه تستغل الفرص، لانه مش دائما تيجي هاي الفرص او تتكرر عنا. ف اذا اخبار حلوة على صعيد الشغل. كمان ممكن يكون هذا ال judgment او يعني العدل عم بيكون ممكن تجاهك انت. اذا اخطأت في الماضي ممكن تاخد جزاءك مثلا في الفترة اللي هي شهر تموز اللي احنا نوينا عليها القراءة. في ايضا ابراج مائية ونارية، لحد الان اكثر شيء النارية. بالنسبة للي بدرسوا، في اللي حواليهم يعني كتير عم بدققوا انه ادرس ادرس كذا، مش حابب انت هاي الطاقة وحابب تكون عم بتدير امورك لحالك بدون تدخل اي حدا. عم بيكون في امل كبير عندك انك تحصل على اللي بدك اياه في الدراسة. عم بشوف برج الميزان طاقتك القديمة كانت خيبة أمل، كانت اللي هي من نوع تقيل، حتى أثرت على صحتك ممكن تكون، أو عندك مشكلة صحية عم بتعاني منها إلك فترة، والآن في استشفاء الحمد لله عم بتتحسن الصحة عند برج الميزان، حتى الصحة النفسية عم بيصير شغلات يعني حلوة إيجابية، فهذا إشي كتير حلو. عم ترتكز على موضوع، أو عم يعني راكن على موضوع حتى تزبط أمورك، وهذا الموضوع عم يمشي على خير. خلينا نشوف إذا في مجال للسفر أو تغيير المكان. بين عندي في سعادة على أكثر من صعيد، خاصة على السفر. إذا أنت كنت ناوي تنتقل أو تسافر، في ورق حلو بالنسبة إلك، لكن ما عم يكون معك المادة المطلوبة، المال المطلوب لحتى تكمل الإجراءات أو كذا. بس أنا شايفة بالنهاية في فرصة للانتقال أو تغيير، حتى ممكن يكون معناها إنه تغيير من مرحلة لمرحلة تانية. في سعادة، الأولاد رح ينبسطوا في هذا السفر إذا كان في أولاد، أو ممكن تسافر لحالك. إذا ورق حلو بالنسبة للدراسة والعمل. خلينا نشوف ورق للعزاب، للعلاقة العاطفية بشكل عام، للعزاب اللي عم يستنوا حب أو ارتباط من برج الميزان. حلوة هاي كتير الورقة، هاي طلعت كمان معي. إذا للعزاب للعزاب عم بشوفك تبني آمال بالفترة الماضية، كنت سعيد في فترة من الفترات وحاب إنك ترجع هاي السعادة لحياتك. عم بتحاول بكل عم بشوف طاقة بعد عندك بالفترة الماضية كنت تفكر بالبعد، إما عن أشخاص أو عن الجو المحيط، وأكنك مليت من الوحدة، فناوي تغير في هذا الموضوع. عم بشوفك بتدخل حفلات واجتماعات، يعني تحاول تندمج في شهر تموز. ممكن النية تكون عشان تلاقي ارتباط أو تلاقي شخص أو تكوين حتى صداقات جديدة. مبين عندي في شخص ممكن يكون جديد في شهر تموز، عم يكون عنده في كتير طيبة، ممكن يكون ناري أو مائي، أو لا، ناري أو هوائي. هذا الشخص ما عم يكون كتير غني، لكن عنده ثقافة بشكل مش طبيعي، عنده حكمة في المواضيع، بكافح، طموح. هذا الشخص عم يبني حياته من الصفر، ويمكن انت بتساعده او راح تساعده في الموضوع. شخص عم بتطلع عليك من فترة، انت عاجبه، لكن عم بيكون نفسه او عم بيحاول يخلق اول شي صداقة بيناتكم، لكنه شخص طيب للغاية. ممكن يكون شخص شوي كبير بالسن، يمكن الحكمة جاي من هذا الموضوع لأنه كبير شوي بالسن، مر بكتير تجارب وطالع من تجربة من فترة، فعم بيحاول يلاقي فيك مش البديل. خلص انه مل كتير من العلاقات ومل من الخذلان، فناوي على ارتباط هذا الشخص، يعني مش بس على حب، لانه من النوع من الاشخاص اللي كل ما يدخل علاقة بيكون ناوي على جدية. هو شخص جدي كتير، serious في الحياة، فعم بيكون شخص كتير حلو لبرج الميزان. يعني إذا طلع لك هذا الشخص خاصة من برج هوائي، بتمنى إنه يعني توافق أو تمشي في هاي العلاقة، لأنها رح تكون الخير لإلك، فيها مستقبل، فيها توديع. يعني هذا الشخص رح يفرحك كتير، وكأنه عم بيكون هو فارس أحلامك. لكن رح أزعل كتير منكم لو ما قبلتوا في هذا الشخص أو فكرتوا بس بالمادة. فإذا بشرة حلوة، يعني ورق حلو للعزاب، للعزاب اللي ما عندهم أبدا حدا في حياتهم أو حدا عم يستنوه. خلينا نشوف المتزوجين والمرتبطين اللي مش منفصلين من برج الميزان. إن شاء الله يكون حلو، تكون الطاقة فيه حلوة. عم بشوف امرأة كبيرة بالعمر وكأنك عم بتكون معاها مش على وفاق، لكن ما في هديك المشاكل الكبيرة، يعني عم بيكون في مصالحة، عم بيكون في مصالحة مع هذا الشخص. إذا للمتزوجين في بشرة حمل ممكن تكون، أو في حمل من الأصل وعم يمشي على خير هذا الموضوع. في نوع من العدل والميزان رح يكون فيها في فترة تموز لبرج الميزان. هذا الكرت الثاني اللي بيطلع معي اللي هو يعني كرت العدل، اللي هو تاخد حقك من بعد ما انسلب منك هذا الحق. للمتزوجين عم بتقول خلص، طفح الكيل، عم ترسم العلاقة اللي انت بدك إياها في الزواج، وأكنه مجرى العلاقة ما كان كتير يعجبك، لكن عم بشوف في فرح وفي سعادة في أكتر من كرت للمتزوجين. إذا ورق حلو كتير للمتزوجين. نشوف المرتبطين اللي هم مش متزوجين ومش منفصلين. لبرج الميزان إذا لشهر تموز يوليو. بالنسبة للمرتبطين إن شاء الله يكون في علاقة جدية في الطريق. شوف بالنسبة للمشاعر في حب حقيقي من الطرف الآخر، في اندفاع نحوك، في أشياء بتجذبه فيك ما شافها بناس من قبل أو في علاقاته القديمة. بشوفك عم بتكب شغلة ورا ظهرك وتتبنى الجديد وتكون مع الشخص الحالي كتير رزين وكتير بتوزن الأمور، وكأنك تعلمت من أخطائك القديمة وعم بتطبقها في علاقتك الجديدة. عم بشوفك كتير سعيد، وخاصة المرأة من هذا البرج من الميزان عم بيكون في نوع من السعادة، في ربيع حواليها، يعني في بشائر، في أشياء حلوة. ممكن يكون في سفر إما للشريك أو أنتو مع بعض، في انتقال مكان. عم بشوف الشريك عم بيخطط، بس بدنا نشوف لشو عم بيخطط. إن شاء الله تكون خطة حلوة، يعني يكون في ارتباط. ممكن يكون في فرصة ارتباط كبيرة، ولكن عم بتكون متسرع وأكنك بدك تتزوج وخلص، يعني نتيجة عن الملل مش نتيجة عن الحب. لكن في سعادة، في فرح في نهاية هاي العلاقة، رح يكون من بعد تعب ومن بعد ممكن يكون في علاقة ثلاثية. انت عم تخلص من هاي الطاقات وتمشي لقدام مع الشريك في خطوات ثابتة لبرج الميزان. خلينا نشوف مثلا اللي هم المنفصلين تعبانين شوي من الانفصال، نشوف في رجعة هذا الشهر وقديش نسبة الرجعة وكيف عم بيفكر فينا الحبيب الشخص اللي تاركينه. والله مشغول شوي الطرف الآخر، حاسس بخيبة أمل، ممكن القراءة تكون عكسية. انغدر من كتير من أشخاص على مستوى العمل ممكن يكون والعاطفة، يعني لأنه مبين كتير في جروحات عم بيعاني منها أو عم بيحاول الاستشفاء منها الشريك. عم بيكون في حواليه مشاكل ومنغصات. يمكن الشريك يكون مدمن. ممكن يكون مدمن وعم بيخطط انه يطلع من هذا الادمان، وكأنه الادمان كان من الاسباب اللي بعدت بيناتكم. ممكن انت عم تاخد قرار يمكن بالموافقة على الرجوع او لا. في البداية ممكن تكون مقرر الابتعاد، لكن ناوي على الرجوع. الطرف الآخر ناوي على الرجوع وشايفة في سعادة عندك، وكأنك رح تكون يعني رح تكون كتير سعيد. على فكرة هذا الارتباط ممكن يؤدي إلى زواج، لكن في الفترة الحالية ممكن يكون في رجوع، ارتباط رح يكون شوي مأجل لبرج الميزان. خلينا نشوف إذا في علاقة ثلاثية. شوف، هو كان عم يحكي مع أكتر من حدا في سبيل إنه يتسلى أو عشان ينساك مثلا، لكن عم بيفكر فيك بين الفترة والتانية، لكن عم بيفكر فيك بجدية، لأنه أنت كأنك مفهمه إنه يا علاقة جدية وارتباط يا بلا، وكأنك كنت عم تتعامل معه بهاي الطريقة آخر فترة. فهو عم بيحسب كتير حسابات قبل ما يرجع، وكأنه أنت كاشفه، يعني كاشف كل ألعيبه اللي لعبها قبل هيك، وعم بيكون خايف منك لأنك أنت شفت حقيقته. لكن عم بشوف في رجوع. في رجوع وفي تغيير بهيئة الحبيب. يمكن انتهى من الإدمان أو عم بيحاول إنه فهذا هو اللي مبين بالورقة كمان مرة. هاي الورقة الثانية عم بيحلم في الاستقرار. هو كان مبسوط في اللي هو انتقال من علاقة لعلاقة، لكن عم بيكون بالفترة الجاي عم بيفكر بالاستقرار وعم ياخد قرار كتير قوي في هذا الموضوع. إذا راجع لك على نية زواج، ممكن يكون زي ما قلنا اللي هي أول شي رجوع بشهر تموز، لكن الارتباط ممكن تكون في أشهر قادمة، لكن في نية للارتباط من الطرف الآخر. خلينا نشوف إذا في نصيحة من نصيحة من الكون أو إلهام ممكن يلهمنا في صعيد على صعيد أو أكثر من صعيد. نشوف شو الورق ممكن يطلع لنا لبرج الميزان. برج الميزان بيقول لك أنت بقول لك اطلع من الحالة اللي انت فيها، حاول الاستشفاء، حاول الاستشفاء من الطاقات السلبية اللي انت فيها، من الجروحات الماضية، عشان تحصل على السعادة. هذا الشرط، الشرط انك تطلع من هاي الطاقة السلبية اللي هي طاقة ممكن تكون انتقام، طاقة، وبحكي لك انك تكون متوازن بقراراتك بالفترة الجاي. ممكن تكون متهور بشهر 7، فبيقول لك لا، كون اكيد من القرارات، او من الاحسن ما تاخذ قرارات في هاي الفترة. إذا بحكي لك اطلع من الطاقة اللي انت فيها، لانه ما عم بيسبب لك الا انه يدخل اشخاص سلبيين، ممكن تجذب أشخاص سلبيين إذا كنت. كمان عم ببشرك في فرحة، في موضوع كنت عم تستنى فيه كتير، فبيقول لك يعني ما تشغل بالك في صغائر الأمور، يعني تطلع لبعيد شوي، طلع لبعيد يا برج الميزان، وما تضلك تفكر في التفاصيل. الأمور بالإجمال كتير حلوة، والنصيحة كانت حلوة بالورق، فيعني شهر حلو لبرج الميزان بنسبة 90% ممكن يوصل يعني.